اللهم صل على محمد شان محمد بیان محمد لسان محمد قرآن محمد ایمان محمد ایقان محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد صل على كتاب محمد قرآن محمد كتاب محمد فرقان محمد اللهم صل على محمد نساب محمد حساب محمد أحباب محمد أصحاب محمد اللهم صل على محمد راج رواج مزاج مزاج معراج محمد اللهم صل على محمد أزواج محمد اللهم صل على محمد عزة محمد عظمة محمد قوة محمد فتوة محمد طاقة محمد ضيافة محمد لياقة محمد تراوة محمد طريقة محمد شريعة محمد حقيقة محمد اللهم صل على محمد مهنة محمد منة محمد لمة محمد سنة محمد اللهم صل على محمد صل على صداقة محمد صل على إمامة محمد صل على أمانة محمد صل على ديانة محمد صل على قراءة شجاعة محمد صل على ضيافة محمد صل على أطوار أنوار محمد صل على ذكر أذكار محمد صل على طول وأطوار محمد صل على نور وأنوار محمد صل على قول وأقوال محمد اللهم صل على محمد فعل وأفعال محمد اللهم صل على محمد عمل وأعمال محمد اللهم صل على محمد صل على محمد خير العالمين صل على محمد خير الأنبياء والمرسلين صل على محمد الإمام المتقين صل على محمد الإمام المجاهدين صل على محمد الإمام المرسلين صل على محمد الإمام الصائمين إمام الزاكين إمام الراكين إمام الساجدين صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه